بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين. كيف تكون المرأة ملعونة ولا تقبل صلاتها ويفسد عملها كله يوم القيامة؟ إنذار خطير لكل متبرجة بتكشف شعرها وبتلبس وتنزل لابسة هدوم على الموضة، جاكيت وبنطلون جينز ضيق زي ما بتعمل أكثر النساء، أو واحدة متبرجة محجبة حجاب كاذب مغطية شعرها وبرضه نازلة لابسة زي المتبرجة بادي أو جاكيت ولابسة بنطلون ضيق، و99% من البنطلونات الموجودة في السوق ضيقة وغير موافقة للشريعة وبتقول أنا محجبة وهي كذابة، هي مش محجبة ولا حاجة. ففي تبرج صريح وفي تبرج مقنع، والاثنان يعني متبرجات. دي متبرجة ودي أكثر، يعني في واحدة متبرجة، في واحدة أكثر تبرجا، في واحدة متبرجة وواحدة أكثر تبرجا. طيب إزاي بقى المرأة ملعونة اللي بتعمل كده تبقى ملعونة وصلاتها مش هتتقبل؟ هقول لحضراتكم الأدلة من السنة عشان كل واحدة تخلي بالها، كل واحدة بتسمعني دلوقتي أو كل واحد كمان له أخت أو بنت أو زوجة يلحق نفسه، لأنه على خطر عظيم جدا هو كمان، وهو شريك معها في الاسم، وهو كمان صلاته مش مقبولة. وأقول لكم الدليل من السنة وكل واحد يسمع الدليل ده ويشوف نفسه. جاء في مسند الإمام أحمد حديث صحيح: سيكون في آخر الزمان رجال يركبون على المياسر، ينزلون كأشباه الرجال، ينزلون على أبواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات، العنوهن فإنهن ملعونات. تعالوا بقى نحلل الحديث ده ونشوف ازاي ان فعلا الصلاة مش هتتقبل، وفعلا ازاي العمل كله هيفسد، والمتبرجة دي او المحجبة حجاب كاذب دي على خطر عظيم جدا، هي والولي بتاعها سواء كان اب او اخ او زوج. الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول في الحديث: سيكون في اخر الزمان، دي من علامات الساعة الصغرى. ويؤكد الحديث ده حديث تاني: صنفان من اهل النار لم ارهما وسياتيان من بعدي، نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت لا يدخلن الجنة ولا يشممن ريحها، وإن ريحها لا يظهر من مسيرة كذا وكذا، وفي رواية من مسيرة 40 سنة. فدي من علامات الساعة، ما كانش موجود خالص أيام الرسول صلى الله عليه وسلم ولا في التابعين ولا التابعين، دي حاجة ظهرت دلوقتي، وده حال أكثر النساء إلا من رحم ربي. طيب الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول إيه؟ سيكون في آخر الزمان، يعني دي عمل الساعة، رجال يركبون على المياسر. العلماء قالوا مياسر اللي هي السيارات المرفهة، العلماء فسروها ان هي السيارة. مياسر جمع ميسر او الشيء الركوبة المرفهة. ما كانش في طبعا السيارة دلوقتي مش زي الجمل اللي كان بيركبوا الصحابة رضي الله عنهم. يركبون على مياسر كأشباه الرجال ينزلون على ابواب المساجد. خلي بالكم. طيب يعني ايه كأشباه الرجال؟ يعني هو مش راجل، هو شكلا بس رجل، لكن هو في الحقيقة مش راجل، هو شبه الرجل، يعني هو شكله شبه الرجل، لكن هو في الحقيقة ليس برجل، ليس عنده نخوة، ليس عنده رجولة، ليس عنده قوامة، عنده دياسة والعياذ بالله وتخنس. وبعدين طب ايه اللي خلى الرسول صلى الله عليه وسلم، وانا بقول لكم الدليل على عدم قبول الصلاة سواء كان لهذا الرجل او الولية بتاعته اللي هي المرأة. الرسول صلى الله عليه وسلم ايه الدليل على قبول الصلاة؟ الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول في الحديث: اول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح العمل كله، وإذا فسد العمل كله. طيب ايه اللي خلى الرسول صلى الله عليه وسلم يجيب سيرة الصلاة هنا؟ فالرسول صلى الله عليه وسلم بيقول ايه؟ كأشباه الرجال ينزلون على أبواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات، يعني نازلين على باب المسجد رايحين يصلوا وسايبين زوجاتهم عارية، نازلين متبرجات، يعني ينزلن يفتن الرجال في الطرقات. فالرسول صلى الله عليه وسلم بيتعجب، كانوا بيقول للصحابه، بيقول لهم ايه؟ الصلاه دي تنفع ولا تنفع ولا يعني الرسول بيقول لك دول منافقين، دول رايحين يصلوا وسايبين نسائهم عاريه، نسائهم عاريه. الصلاه دي تنفع؟ ما تنفعش. وهل تقبل الصلاه من شبه الرجل؟ الرسول قالها صراحه، قالها شيء كاشباه الرجال، يعني الانسان عنده دياسه لا يغار على اهله. فبالله عليكم هل الصلاه تقبل من شبه رجل؟ يعني هو في الحقيقه يعني راجل شكلا بس، طبعا مستحيل تقبل الصلاه.
يعني عايز اقول لك ان هو بيروح يتعب وينزل يصلي في الجامع، وعايز اقول لك كمان ان هو جاحد. ايه اللي خلوا عليه الصلاه والسلام يقول يركبون المياسر؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى انعم عليهم بالمال وبالرفاهيه، وردوا هذه الاموال بالمعاصي، وده يخلي الاسم يتضاعف. يركبون على المياسر، ينزلون على ابواب المساجد كاشباه الرجال. يعني عايز يقول لك صلاته ما بتنهوش، ومن لم تنهه صلاته عن فعل الفحشاء والمنكر فلا صلاة له. وفي رواية تانية فلم تزده صلاته إلا بعدا، يعني لم تزده صلاته إلا عن ربنا. تشبيه مقيت. طبعا مش بقول لك لو انت بتعمل معاصي ما تصليش، لكن معناه بقول لك توب، لازم صلاتك دي تبقى كلها ثمره، والا ملاش لازمه. لم تزده صلاته عن ربه الا بعدا، يعني بيستخف بربنا. انت بتنافق مين؟ بتضحك على نفسك ولا بتضحك على ربنا سبحانه وتعالى؟ بقى اذا بقيه الحديث بيقول ايه؟ العنوهن فانهن ملعونات، ينزلون على ابواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات. يعني ايه كاسيات عاريات؟ يعني هي لابسه، لكن اللبس اللي هي لابساه مبين اللي تحته، لبس ضيق فمبين اللي تحته، بيغري الراجل انه يبص عليها كانها عاريه. والانسان المرء اذا راى امامه امراه عاريه سينظر اليها، لان شهوه ف هينظر. ما تقوليش غض بصرك. قبل ما تقول لي غض بصرك لازم يكون في حجاب، لان الحجر الداير لابد من ربطه، زي المثل القائل. ولا يمكن نحط الكبريت جنب النار ونقول او نحط البنزين جنب النار ونقول النار ما تشتعليش، لازم النار هتشتعل. لازم. مش ممكن تجيب لحم قدام حيوان جائع وتحطه وتقول له اوعى تاكله، حرام تاكله. زي ما بيقال في الامثله الشعبيه، الجوع كافر. يعني مستحيل. فلذلك الرسول قال ما تركتم من بعدي فتنه اضر على الرجال من النساء. ما تركت فتنه بعدي اضر. لذلك تفشت الامراض والاسقام. الرسول قال في الحديث ما فشت الفاحشه في قوم قط حتى يعلنوا بها. خلي بالك الفاحشه مش معناها الزنا بس، معناها مقدمات الزنا، معناها العري اللي احنا بنشوفه ده كله في الشوارع من النساء. ما هو ده من انواع الزنا، مقدمات الزنا. اذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم هقول لكم الدليل. الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث يوم امراه تعطرت او تبخرت فنزلت فمرت على قوم وريحها تعصف فنظروا اليها فهي زانيه. حتى لو كانت منقبه. هقول لكم الدليل من السنه. امراه من الصحابيات مرت على سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وكانت متبخره، ففي منها راح منها ريحه عطر. طبعا مش معقول الصحابيه دي هتكون متبرجه او كاسيه عاريه، لا طبعا، بس هي كانت حاطه عطر، يعني كعاده بعض النساء عشان مثلا ريحه العرق، او كعاده او كنوع من انواع عرف يعني من الناس ماشيه عليه. فشم منها الريحه فقال لها ارجعي، اني قد سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول من يوم امراه خرجت متعطره كانت خارجه هتصلي العشاء لم تقبل منها الصلاه. خلي بالكم لم تقبل منها الصلاه، يبقى ده دليل تاني اهو ان الصلاه مش. خلي بالكم دي واحده منقبه، واحده محتشمه، بس حاجه كلها انها مزوده شويه في ريحه العطر. فبالكم بقى بالناس شعرها عريان واللي نازله لابسه بنطلون ضيق ولبس. يبقى اذا كان ده حال اللي هي ودي مشكله. وبس الرسول صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال فنظروا اليها فهي زانيه. طب بالله عليك كم واحد بيبص عليكي بسبب مش هقول بقى الريحه، ده شيء اشد كتير من الرائحه. بنطلون ضيق، بنطلونات جينز موجوده وضيقه، يبقى صلاتك هتتقبل؟ انت بتصلي 5 صلوات اذا كنت بتصلي، يعني اذا كنت بتصلي اصلا ال5 صلوات مش هتتقبل الصلاه. انت بتتعبي نفسك وبترجعي وتسجدي والصلاه مش مقبوله. طب ليه كده؟ ليه تتعبي نفسك؟ عايزه تصلي يا تلتزمي وتصلي يا اقول لك ايه ما تصليش. ما ينفعش اقول لك ما تصليش، بس انت بتتعبي نفسك على فاضي، صلاتك مش مقبوله، لان الصلاه لا تقبل من ملعونه. الصلاه لا تقبل من واحده ملعونه، يعني اللعنه. الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول ايه؟ العنوهن فانهن ملعونات. يعني بعد ما اتكلم عن الرجال الاولياء اللي هم الاولياء لان هم اشدوا اسم، يعني الراجل اتكلم عن الراجل الاول لان هو له القوامه. انت فين؟ ف العنوهن فانهن ملعونات. يعني ايه؟ ده الرسول بيأمرنا احنا نلعنهم، بس مش معنى كده انك توقف واحده متبرجه في الشارع تقول لها ما تعرفهاش تقول لها تعالي يا ملعونه او انت ملعونه او انت زانيه. لو قلت لها انت زانيه اصبحت قاذفا وتجلد 80 جلده. لا، النصح بيكون تنصحها بالإنفاق. انا بتكلم كلام عام، لكن ما ينفعش ان اخص واحده واوقفها في الشارع ولا انت كذا.
يبقى دلوقتي الرجل المرأة دي ملعونة. يعني ايه ملعونة؟ ده مش بس ملعونة، ده الرسول بيقول لنا ان العنوهن فانهن ملعونات. ملعونات من قبل مين؟ من قبل الملائكة. لان في ملائكة سيارة في الشوارع بتتتبع حلقات الذكر، بتخش المساجد عشان تسمع حلقات الذكر، وفي ملائكة بتخش عشان تصلي معانا وبتحضر معانا صلاة الفجر وصلاة العصر، وبيطلعوا يبدلوا مع بعض. كل الملائكة دي بتشوف اللي بيحصل في الشوارع. والجن المسلم اللي احنا ما بنشوفوش، الجن المسلم. حتى الحيوانات، الحيوانات لها ذكر ولها ورد من الأذكار وتسبح ربنا سبحانه وتعالى. كل الخلائق تشهد أن الرسول بيقول كل الخلائق تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، ما عدا أو إلا كفرة الجن والإنس. كل الخلائق حيوانات بتشهد. وفي ذئب كلم والرسول سأله، قال له أنا مين يا ذئب؟ قال له أنت رسول الله. لما واحد قال له خلي الذئب ده يتكلم وأنا أؤمن بيك، قال له راح قال له تعالى يا ذئب. قال له يا ذئب أين الله؟ قال الله في السماء. ومن أنا؟ قال له أنت رسول الله. فالحيوانات عارفة كويس. فالحيوانات بتلعن بني آدم. وبتلعن مين بالذات؟ بتلعن النساء، لأن هم عارفين كويس إن النساء هم السبب في لذلك الرسول قال ما حتى يعلنوا بها، ما فشت الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها حتى ظهرت فيهم الأسقام والأمراض التي لم تكن موجودة في أسلافهم. هو ده اللي حاصل دلوقتي. وانتوا فاكرين الكورونا ده ظهر ليه؟ ما هو بسبب التدرج الفاحش اللي موجود في كل أنحاء العالم. التدرج الفاحش والزنا المستتر والزنا المعلن حتى يعلنوا بيها، عشان الرجال والنساء اللي بيمارسوا الزنا ويصوروا نفسهم ويطلعوا الفيديوهات دي على النت عشان يفسدوا الشباب وهكذا. فأنت من المفسدين، أنت بتدمري المجتمع. سواء كنت محجبة حجاب كاذب. ليه محجبة حجاب كاذب؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بتغطية الشعر وأمر بلبس صحيح. لبس ايه هو اللبس الحجاب الصحيح الذي لا يصف ولا يشف. 90% من اللبس انتوا بتشوفوا في الشارع ده تبرج، مش حجاب، لانه بيبرز مفاتن المرأة. البنطلون هو لبسة الرجل، والعلماء الاصول الفقه قالوا المعروف عرفا كالمشروط شرطا. بس جاءت الاعراف ان البنطلون هو لبسة الرجل، لا يجوز للمرأة انها تلبس البنطلون. البنطلون يجسد تضاريس المرأة، الاليتين والارداف والافخاذ، بيجسد كل حاجه. فتقدر تعرف، انت لو بصيت على مرأة لابسه بنطلون هتعرف اذا كانت نحيفه ولا متوسطه القوام ولا ممتلئه القوام، وهتعرف مناطق الجذب ومناطق كل حاجه، فكانها عري امامك. اللبس الصحيح اللي المفروض المرأة تلبسه عشان صلاتها تتقبل في 5 صلوات هي اللي بتلبسه في الصلاه. درع سابغ وازار، درع سابغ واسع وازار. لكن لو انت صليتي بجاكيت ضيق وبيلبس مفاتن وبيلبس زراعات دي وبنطلون ضيق زي ما الناس بتعمل، الصلاه مش مقبوله. كذلك لو نزلت الشارع بالشكل ده صلاتك مش مقبوله. واللعنه اللي بينزل عليكي من الجن المسلم، الملائكه المسلمه، الحيوانات، الكلاب والقطط اللي في الشوارع بتلعنك وانت مش عارفه ليه. لان الكلاب والقطط تسبح ربنا سبحانه وتعالى ولها ذكر ولها ورد وبتسمع عذاب القبر. الكلاب والقطط بتسمع عذاب القبر فبتلعنك وانت مش عارفه ليه. لان في كم واحد بيزني بسببك في الشارع، كم واحد بيزني بسببك. النظره سهم مسموم من سهام ابليس كما الرسول صلى الله عليه وسلم. العلماء قالوا مسموم يخرج من عين الرجل يذهب الى المراه ثم يرتد فيطعن الرجل في قلبه ويطعن الرجل في ذكره فيصيب الرجل والعياذ بالله بالوهن وضعف الايمان، فلا يستطيع ان يفرق بين الحق والباطل وبين السنه والبدعه. وده اللي حاصل دلوقتي. ويصيب الرجل في ذكره فيصاب بالضعف الجنسي. لأن النظرة جزء من الممارسة. النظرة جزء. عشان الرسول سمى النظرة زنا. والرسول قال ايه؟ عشان قال فنظروا إليها فهي زانية. الست اللي بتتعطر فخلت الرجال يبصوا إليها لأن الشهوة بتتحرك. فلما الشهوة تتحرك عند الرجل وعند المراهقين وهم شايفينك لابسة بنطلون ضيق ولابسه جاكيت، سواء كنت متبرجه او محجبه حجاب كاذب، بيصار. فبعد ما يصار يفكر فيكي بيزني بالعينه. ادي اول حاجه. تاني حاجه بيزني زنا الهوى وبالنفس. تاني حاجه الرسول صلى الله عليه وسلم قال ان الله كتب على ابن ادم حظه من الزنا ادرك ذلك لا محاله، وان العين تزني وزنها النظر، وان النفس لا تزني وزنها الهوى. يبقى في الناس بتزني يعني احلام اليقظه. هيقعد بقى يفكر فيكي ويتخيل، والعياذ بالله يتفكر. لما لو بص لك وعجبه لبسك وعجبه شكلك، يروح يفكر فيكي ويتخيل ان هو والعياذ بالله بيمارس معاكي.
وانت متجوزه وليكي زوج وليكي اولاد، وهو بيفكر ان هو يحلم ان هو نايم معاكي، والعياذ بالله استغفر الله العظيم، ويمارس معاكي. ما ده نوع من انواع الزنا، زنا النفس. ومين السبب؟ انت السبب، والقايم عليك اللي هو عنده دياسه، اللي راح يصلي في الجامع وسايبك تنزلي كده، صلاته مش مقبوله، وهو كمان داخل في اللعن، وانت كمان صلاتك مش مقبوله وملعونه. يبقى راحت الصلاه وراح العمل، لان العمل مترتب على الصلاه. اذا صلحت صلح العمل كله، اذا فسدت فسد العمل كله. وبما ان الصلاه غير مقبوله لانك ملعونه ومطروده من رحمه الله سبحانه وتعالى، فايضا العمل لا يقبل. هتيجي يوم القيامه وانت بتصلي وتزكي كل حاجه، هتلاقي مفيش حاجه، هتلاقي كل العمل ده ضاع، كل العمل ده ضاع. ولا حول ولا قوه الا بالله. لانك في الاف الشباب زنا بسببك، وكل واحد بينظر اليكي وبيزني بعينه، وبعدين يروح يفكر فيكي. طبعا في شباب كتير بيستمني، خصوصا الشباب المراهقين من سن 14 ل 20 بيوصل بسرعه جدا. فهينظر لواحده بالشكل ده، يفكر فيها، يروح تصار، يستمني بسببها في البيت، اسم الاستمناء ده على دماغها هي، وكل النظار ده على دماغها. وفي ناس بتتطور الامر معاها انه يوصل لزنا الفرج برضه على دماغك يوم القيامه، لانك ساهمتي في هذا. والدال على الشر كفعله، كما زي ما الرسول صلى الله عليه وسلم قال الدال على الخير كفعله، برضه الدال على الشر كفعله. فهتشيلي اسم كل الزنا اللي حصل بسببك في الشوارع كله، انت والقائم عليكي، لان هو السبب، لانه لم يقاومك، لان ضاعت القوامه واصبحت القوامه للمراه في كثير من البيوت، ولا حول ولا قوه الا بالله. فهو ردت صلاته عليه، الرسول صلى الله عليه وسلم قال عليه شبه رجل، وراح يصلي وهو سايب مراته كده، فصلاته مش مقبوله، وانت كمان صلاتك مش مقبوله وملعونه. فالمساله خطيره جدا جدا جدا. البنطلون لا يجوز لبس البنطلون، اي لبس يخالف اللبس اللي المفروض يتلبس في الصلاه يبقى تبرج. بتغطي شعرك وبتبيني، ما هو اشد فتنه. سبحان الله، هل الشعر بيبقى في المراه اكتر ولا الجسم؟ الاليتين وتضاريس المراه، الجزء السفلي من المراه اللي هو الاليتين والفخذين، انه اشد فتنه للرجل. ازاي تغطي شعرك وتنزلي مبينه؟ أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ بقينا زي بني اسرائيل. ربنا يقول افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. فبني اسرائيل كانوا بيتعاملوا مع الدين زي الطماطم، ياخدوا منه شويه ويسيبوا شويه، ياخدوا منه من يوافق هواهم ويسيبوا التاني. احنا بقينا زي بني اسرائيل، بناخد من الدين اللي مزاجنا وسيب. فالمراه عشان تضحك على نفسها وتجز على نفسها وتوهم نفسها انها محجبه، فبتغطي شعرها وتنزل لابسه هدوم فاضحه تبين وتبرز مفاتنها، وبتقول لك انا محجبه. ما الفائده؟ مالش فايده. تضحك على نفسك وتضحك على ربنا سبحانه وتعالى. يا تعملي يا تتحجبي حجاب صح يخليكي زي المتبرجه. ما انتوا في الاخر انتوا الاثنين في سواء في الاسم، هي ملعونه وانت ملعونه، بس هي اشد منك لعن شويه عشان باين شعرها كمان. مش هقول انكم متساويين في اللعن، لا، الاسم درجات. الجنه النار فيها 7 درجات، فيها 7 دركات بالكاف. في ناس في ناس في القعر الاسفل، في الدرك الاسفل، في ناس في الدرجات الاعلى شويه. لكن انتوا الاثنين متبرجين. فليه؟ طبعا انت الشيء اللي يبدا عمل يتمه، يا تتحجبي صح يخليكي مع المتبرجات بقى، يا تتحجبي حجاب صحيح يا تخليكي متبرجه مع المتبرجات. لكن نقف زي ما قال راقص على السلم، او نعمل زي بني اسرائيل، ناخد من بين بعض. والرسول صلى الله عليه وسلم قال غطوا الشعر وبينوا الجسم. سبحان الله العظيم. فانا هكتب لكم الحديث ده، الحديث الخطير ده، عشان كل رجل يتفكر فيه، وهو رايح الجامع يفكر اذا كانت له اخت او بنت او بتاع بتنزل متبرجه، يفكر ان هي لابسه بنطلون مبينه شعرها، بتغرض انها تبلغ المحيط، خلاص انت مسؤول عنها وصلاتك لن تقبل، ولو مت على كده مصيبه. وهي كمان نفس الكلام. فانا هكتب لكم الحديث تحت الفيديو عشان كل واحد يشوفه، يلحق نفسه قبل فوات الاوان، وكل واحد تشوف نفسه. اذا كنت محجبه حجاب جذب اتحجب حجاب صحيح، واذا كنت متبرجه في مصيبه اكبر، الحقي تحجبي حجاب صحيح عشان صلاتك تتقبل وعشان عملك ما يضيعش. فانا هكتب لكم الكلام ده تحت فيديو سخون شؤون الشهاده العلم في ثواب عظيم. من علم علما فله اجر عن به يوم القيامه. لا انقذ ذلك من كل شيء. تشوش تفعيل الجرس واشتراك في القناه ليصلكم كل جديد، وساعدوني على نشر السنه النبويه. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم.